اللحظة اللي كتوصل فيها الماندا الصالير ديالك للكونت بونكير عندك بالضبط 20 ثانية قبل ما عقلك يبدا ياخد قرارات مالية كارثية. اسمعني مزيان، هادشي كيوقع لنا كاملين. 20 ثانية هي كاع داكشي اللي كيحتاجوه اغلب الناس باش يصرفوا فلوس في خيالهم، هما باقي كاع ما شافوها بعينيهم. عقلك كيبدا يحسب بلا آلة حاسبة شحال غتخسر على داك التليفون الجديد اللي شفتيه وبغيتي تشريه قبل حتى ما تخلص، ولا واش اخيرا تقدر تشري دوك الحوايج اللي شفتي هذه سيمانه في البوتيك ملي كنتي كتسركل. ولكن تخيل معايا الا قلت لك باللي هاد 20 ثانيه هي اللي غتحدد الفرق بين انك تبقى فقير ديما وبين انك تبني ثروه حقيقيه. شنو غيطرا ولا شنو غيتبدل الا كاين واحد الروتين ساهل خصك ديرو كل مره كتشد فيها الخلصه وغيخليك سابق 90% ديال الناس ماليا. سميتي حمادي كابيتال، ودوزت سنين وانا كنبحث ونقلب على طرق تعاون الناس يعرفوا شنو يديروا بفلوسهم اللحظه اللي كتوصل للكونت. الا عيتي من السؤال ديال فين كتمشي ليا الفلوس وباغي تبني شي حاجه عندها معنى بخلصتك، دير اشتراك وفعل الجرس، غتستافد معنا بزاف. كاينه شي حاجه غتصدمك، بنادم العادي ما عنده حتى فكره شنو كيطرى الفلوس ومورا ما كيتخلص. كيعرف بلي الكرا تخلص بشي طريقه، تقضيه ديال السيمانه في الكوزينه والاشتراك ديال الويفي تخلص. ولكن مورا هادشي كاينه فوضى ماليه، بحال الا هاد الناس كيتمشاو هما ناعسين ماليا وكيتسائلوا علاش ديما ما كيشيط ليهم والو في اخر الشهر. الحقيقه هي باللي اغلب الناس كيتعاملوا مع الماندا بحال شي كادو من مصدر مجهول، ماشي بحال اداه قويه لبناء الثروه. كيفرحوا فاش كيشدوا الخلصه وكيصرفوها على تخربيق ما محتاجينوش اصلا، وكيدوزوا 2 سيمانات كياكلوا غير البيض ومطيشه. ولكن الناس الناجحين كيديروا شي حاجه مختلفه تماما، عندهم سيستم، عندهم روتين كيبدا اللحظه فاش كتوصل لك ماندا ولا كيشدوا الخلصه. ماشي شي حاجه معقده ولا واعره اللي غتجيب لك الملايين، لا، ولكنها خدامه. وفاش غتبدا ديرها تيق بيا غتولي تسائل كيفاش كنتي مسير فلوسك قبل. السر هو تفهم باللي الماندا ولا الخلصه ديالك ماشي غير فلوس ربحتيها، بل هي حريتك الماليه المستقبليه مقسمه لاقساط شهريه. كل درهم دخل الكونت هو حجره صغيره، يا اما غتساهم في بناء الثروه ديالك يا اما غتغبر في ثقب اسود ديال المصاريف التافهه اللي انت ما محتاجهاش. اغلب الناس كيديروا العكس، كيخلصوا الفاكتورات، كيشريو داكشي اللي بغاو، ومن بعد كيحاولوا يخبيو داكشي اللي شاط. حرق الاحداث راه ديما ما كيشيط والو، بحال الا كتحاول تعمر سطل متقوب من التحت وكتعجب علاش الماء ما كيبقاش فيه. الناس اللي كيبنيو الثروه كيقلبوا الايه، كيخلصوا راسهم هما الاولين، كيحطوا كل درهم في بلاصتو عن قصد، وكيخليو فلوسهم تضرب تماره بحال كيف ضربوه هما تماره باش يربحوها. النجاح المالي ماشي هو شحال كتدخل، واخا هادشي كيعاون، بل هو السيستم اللي خدام واخا يكون دخلك صغير. فكر فيها هكذا، الا كنتي كتدخل 3000 درهم في الشهر وكتستثمر 10% منها بانتظام، وضعيتك الماليه غتكون احسن من واحد كيدخل 8000 درهم وكيصرفها كامله. اللي عنده سيستم غيخرج للتقاعد مرتاح، واللي ما عندوش غيبقى خدام حتى يوصل ل 80 عام، حيت ما تعلمش يسير داكشي اللي عنده. قبل ما تبني الثروه خاصك تعرف بالضبط فين كتمشي فلوسك، بالضبط، ماشي غير فكره عامه. اول خطوه في هذا الروتين هي تحديد النسبه ديال الضروريات، هادشي اللي بلا بيه ما تقدرش تعيش: السكن، كرا ولا كريدي، الماكله الاساسيه، ترونسبور، الضوء والماء والصحه. لاحظ باللي ما دخلتش معاهم لاصال ولا قهوه ولا كارو. هادشي كيبان لك مهم فاش كتكون كتفرج، ولكن ماشي ضروري باش تعيش. اغلب الناس كيغلطوا هنا وكيقنعوا راسهم باللي كل شيء ضروري: الطوموبيل الغاليه، القهوه ديال برا كل نهار، والماكله في المطاعم، الدخان. الحقيقه القاصحه هي الا كنتي كتصرف اكثر من 60% من الخلصه ديالك على الضروريات الحقيقيه، فراه يا اما ساكن في بلاصه غاليه بزاف على جهدك، يا اما عقلك كيسمي الكماليات ضروريات باش تبرد على راسك. خاصك تكون صريح بالمعقول بين داكشي اللي محتاج وداكشي اللي بغيتيه. حريتك الماليه المستقبليه معتمده على هذا الفرق. فاش غتعرف شحال هي نسبه الضروريات غتعرف شحال بقى ليك باش تبني الثروه، عوض ما تبقى غير ناجي من شهر لشهر. الخطوه الثانيه هي تخلص الكريديات، ماشي بالضروره تخلصهم كاملين دقه واحده، ولكن خاصك تكون اجور وتعرف باللي الدين الا كان عليك كيتقلك تزيد. دابا نهضروا على صندوق الطوارئ emergency fund. عارف باللي هذا الموضوع ممل، ولكن راه هو اهم جزء في استراتيجيتك. هو الفلوس اللي محطوطه فاش الحياه كتغفلك وكدير لك فانت. طونوبيل خسرات، مرتي الله يستر، ولا جاتك فرصه استثمار ذهبيه. الهدف
هو يكون عندك من 3 ل 6 شهور ديال مصاريف العيش محطوطه في بلاصه تقدر تجبدها دغيا، ماشي مستثمره في البورصه اللي تقدر تطيح فاش تحتاجها، وماشي مبلوكيها في البنك، غير محطوطه في كونت توفير ممل باش تعتقك فاش كل شيء يتقلب عليك. فاش كيكون عندك هاد الصندوق غتولي تنعس مرتاح، غتدخل الخدمه بثقه حيت عارف باللي الا جراو عليك ما غتخرج تسعى في الزنقه الشهر الجاي. اغلب الناس كيغلطوا كيبغيو يربحوا من هاد الصندوق وكيدخلوا في استثمارات فيها الريسك. لا، صندوق الطوارئ خصو يكون مستقل بوحده ومميل. فاش كتقاد صندوق الطوارئ كتكون تخرجتي من مود النجاة ودخلتي لمود بناء الثروة. هنا فين كتبدا تستثمر لراسك المستقبلي وكيبدا مفعول الفائدة المركبة. أول أولوية هي التقاعد. إلا كانت الشركة ديالك كتعطيك مساهم، هذه فلوس فابور. أغلب الناس كيخليوها تضيع حيت ما فاهمينش قوتها. مورا هادشي حاول تستثمر 10% من دخلك للتقاعد. الوقت هو الفلوس في الاستثمار. إلا بديتي في 25 عام ب 500 درهم في الشهر غتوصل لرقم زوين في 60 عام. إلا تسنيتي حتى ل 35 عام غتكون ضيعتي على بزاف. هادوك 10 سنين ديال التعطال غيكونوا كلفوك فلوس كنتي تقدر توفرها. ما محتاج تكون كتفهم في الماط والإدارة المالية، انت محتاج غير تكون مستثمر. مورا الاستثمار هجم على الكريديات. من غير الكريدي ديال السكن كاين 2 طرق: طريقة الانهيار كتخلص اللي فيه أكبر فائدة أولا، وطريقة كرة الثلج كتخلص أصغر كريدي أولا باش تاخد التحفيز. أنا كنفضل كرة الثلج حيت الفلوس هي سيكولوجيا ماشي غير حسابات. الخطوة الأخرى واللي هي بالنسبة لي هي العمود الفقري ديال هذا الماتش كامل هي لوتوماتيزاسيون. automate everything. شوف، خاصك تكون صريح مع راسك. الإرادة ديالك ضعيفة. الإرادة بحال العضلة، مع تمارد الخدمة والستريس والمشاكل كتعيا. نهار الاثنين فاش كتشد الماندا كتكون متحمس وكتقول هاد المرة غنحط النص، ولكن نهار الخميس فاش كتكون عيان ومسالي ديك الإرادة كتكون ماتت وكتعجز حتى تدخل الابليكاسيون وتحول الفلوس وكتصدق مكافأ راسك بشي تخربيق. هنا فين كيجي الدور ديال السيستم. فاش كتخلي الفلوس تدوز لراسك automatic transfers، انت كتحيد العجز والمشاعر من الحساب. انت كدير عقد مع راسك المستقبل. الماندا كتوصل كتاخد نهار ديال الوقار باش ديك النشواد الفلوس تبرد، وموراها الماكينه كتحرك بحال الساعه. الفلوس كتمشي لصندوق الطوارئ، للاستثمار والمصاري بلا ما تشاور معاك وبلا ما تسناك تكون موتيف. ولكن رد بالك من واحد الفخ كيطيحوا فيه بزاف: الغفله. فاش كيتزاد الصالير، فاش كتعطيك الشركه بريم ولا كيتزادك الصالير، عقلك كيقول لك دابا نتمتع. لا، هادوك هما الناس اللي كيسوقوا بالطيار الآلي ولكن عمرهم ما حدوا خريطة الطريق. فاش كيتزاد الصالير خاص السيستم يتحدد. إلا بقيتي كتصيفط نفس القدر وانت كتدخل كتر راك كتضيع سرعة البناء ديالك. هاد الروتين ماشي علم صواريخ ولكن كيعطي نتيجة حيت كيحترم الواقع المر ديال النفس البشرية. تعامل مع فلوسك كأداة بناء، كحجر كتحطو كل شهر باش تبني السور اللي غيحميك نهار غتعيا من الخدمة. الفلوس ماشي أوراق طايحة قدام باب الدار. الفلوس هي وقتك وعمرك اللي عطيتيه لواحد الباترون. خلي كل شيء اوتوماتيكي، تبع الخطة ببرودة الدم، وفي ظرف 5 سنين من دابا غتوقف وقفة ديال الراجل اللي دارها. غتشوف في الحساب ديالك وتضحك على شحال كانت العملية سهلة، بينما الناس الاخرين اللي بقاو تابعين شهواتهم غيبقاو يسولوا فين مشات ليا الفلوس. انت غتكون عارف فين مشات تبني ليك الحرية. إلا كنتي بصح باغي تبدل عقليتك من ضحية المحارب بالعلم والمحتوى الهادف، كليكي على ديك البوطونة الحمراء وفعل الجرس. هذيك هي الضمانة باش ديما تلقى اللي فيقك ويعاونك في حياتك المادية. ما تنساش تخلي لايك إلا كانت هذه المعلومة نفعتك، باش الالغوريتم يوصل هذا الميساج لناس اخرين محتاجين يفيقوا، وباش تبني الساس ديالك مزيان. وعلى ود التواصل اليومي والداتا اللي ما كنبارطاجيهاش هنا، دخل عندي الانستغرام وتليجرام، الروابط غتلقاهم في اول تعليق. تحرك وكون كاين.